بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته في هذه الدقائق بعد كسوف الشمس أو خسوف القمر في الليلتين الماضية، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعافينا وإياكم ويعافي المسلمين، وأن يرفع عنا وعنكم كل عذاب وكل بلاء وكل وباء وكل داء. أولا كسوف الشمس وخسوف القمر آيتان خوف الله بها عباده، ولها أسباب شرعية ولها أسباب طبيعية. بالنسبة للأسباب الطبيعية، ابن تيمية عليه رحمة الله قال إن كسوف الشمس وخسوف القمر إن الناس ممكن يعلمونها قبل حدوثها، لأن هذا العلم يمكن أن يدرك بالحساب. من عرف مطلع الشمس ومطلع القمر ومنازلها وحسبها فإنه يستطيع أن يعلم متى يكون كسوف الشمس وخسوف القمر. وعندنا أشياء معروفة الآن، تجد طلوع الشمس، طلوع القمر، طلوع الشمس وغروبها كل يوم على مدار السنة، بل على مدار سنوات معروف مكتوب حتى في التقويم، بل حتى أوقات الصلوات محددة، صلاة الظهر، صلاة العصر، المغرب، العشاء، جميع الأشياء هذه الله سبحانه وتعالى علم عباده هذه المنازل. ومن درس هذه المنازل وتعلم علم الفلك وتعلم هذه الأشياء فإنه يستطيع عن طريق حسابها أن يعلم متى يكون الكسوف هو في الليل. بالنسبة لخسوف القمر لا يمكن أن يكون إلا في وسط الشهر اللي هي 13 و14 و15. لذلك سبحان الله الشمس أيضا ما تكسف إلا في آخر الشهر أو وقت السرر، في يوم 29 ويوم 30 يمكن أن تحدث خسوف الشمس وخسوف القمر في هذين الوقتين. الآن عرفنا الأسباب الشرعية الطبيعية، وهذا لا يهمنا. اللي يهمنا الأسباب الشرعية. ما هي الأسباب الشرعية؟ إذا كثرت المعاصي والذنوب في الأرض الله يرسل آيات ويرسل نذر خوف الله بها عباده، بأن سيكون هناك نذر بنزول عذاب، ليس نزول عذاب وقتها، إنما هي نذر بنزول عذاب، أنه يحصل للناس ينزل عليهم عذاب، فلكي يحدثوا توبة. فالمسلمين إذا رأوا الشمس، خسوف القمر أو كسوف الشمس، تجدهم يفزعون للصلاة ويدفعون هذا بالصلاة، بالاستغفار، بالتوبة. ليس زي ما يقول البعض منهم ينظر إلى كسوف الشمس يقول هذا منظر جميل. النبي صلى الله عليه وسلم يعني قال إذا رأيتم ذلك فافزعوا للصلاة. بالنسبة لكسوف الشمس وخسوف القمر، حصلت هناك زلزلة في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، ضرب الأرض بيده وقال لم يحن الآن. ذكرها ابن القيم عليه رحمة الله في الداء والدواء. وكذلك حصلت زلزلة في عهد عمر رضي الله عنه، قال لقد أحدثتم حدثا. وقالوا لأنس رضي الله عنه حدثنا بحديث الزلزلة، قال إن حديث الزلزلة عن عائشة رضي الله عنها، لما قالوا يا أمنا حدثينا عن حديث الزلزلة، قالت إن الناس إذا أكلوا الربا واستباحوا الزنا وشربوا الخمور وضربوا بالمعازف قال الله في عليائه فيقول للأرض تزلزلي فإن تابوا وإلا فاهدميها عليهم. ومن هنا لما حصلت كسفت الشمس في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم خرج من بيته فزعا يجر رداءه، يعني تخيل أن ظهره مكشوف، ونادى بالمنادي، صلى صلاة طويلة عليه الصلاة والسلام. ولما صلى خطب الناس، يعني صلى صلاة طويلة ركعتين في 4 ركوعات كما هي الصلاة المعروفة في صلاة الكسوف. وصلى صلاة طويلة نحو سورة البقرة عليه الصلاة والسلام. وسبحان الله أيها الكرام، خطب خطبة عظيمة وقال إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله يخوف الله بها عباده، لأنه كان في عهد الجاهلية إذا كسفت الشمس أو خسف القمر يقولون إنها لموت عظيم أو ولادة عظيم. وقد وافق ذلك في أنه مات ابن النبي صلى الله عليه وسلم إبراهيم،
فالناس تحدثوا إنها ماتت كسفت الشمس لموت إبراهيم، فقال إنها لا تنكسفان ولموت أحد ولا لحياته، لا لولادة ولا لموت، وإنما هي آيات يخوف الله بها عباده لكي يحدثوا توبة. إذا رأيتم ذلك فافزعوا إلى الصلاة وافزعوا إلى التوبة يا أمة محمد، والله ما أحد أغير من الله. ومن ذلك أجل ذلك الله سبحانه وتعالى من أجل ذلك الله سبحانه وتعالى حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. يا أمة محمد والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. يقول عليه الصلاة والسلام: ولقد رأيت كل شيء وعدتم به في هذا الحائط. رأيت الجنة لما رأوا النبي صلى الله عليه وسلم، رأوا النبي صلى الله عليه وسلم أثناء الصلاة يتقدم ويتأخر، قال: والله لقد رأيت كل شيء وعدتم به في هذا الحائط. ورأى الجنة ورأى النار، قال: حينما رأيتمنا يتقدم رأيت الجنة ورأيت نعيمها، فتقدم النبي صلى الله عليه وسلم ليأخذ قطف من العنب فحيل بينه وبينه. ثم النبي صلى الله عليه وسلم رأوه يتأخر لأنه عرضت عليه النار فخاف منها عليه الصلاة والسلام فتأخر. قال: ورأيت النار يحطم بعضها بعض، لو ألقيت فيها الحجارة والحديد لأكلته عليه الصلاة والسلام. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم رأى 4 في النار، وهذه ال4 اللي رأوهم هي تدل على المعاصي اللي في الأرض. قال: رأيت عمرو بن حي الذي أدخل الأصنام جزيرة العرب. الشرك مشكلة كبيرة، الشرك الله ما يغفره، إن كان شرك أكبر صاحبه يخلد في النار، وإن كان شرك أصغر الله ما يغفره ويدخل صاحبه النار ثم يخرج بعد ذلك. ولذلك الشرك أكبر مشكلة يواجهها الإنسان في حياته. وكذلك أيها الكرام قال: رأيت حبسة الهرة، امرأة حبست هرة لا تركتها تأكل من خشاش الأرض ولا هي أطعمتها، فالله سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم رأى حبسة الهرة في النار. ورأى سارق الحاج. بعض الناس يعتقد أن سرقة الحجاج وأذية الحجاج شطارة، وهذه من أكبر المصيبات على الإنسان، إنه يؤذي ضيوف الرحمن. كذلك أيها الكرام قال: رأيت أكثر أهل النار النساء يعني يقعون في هذه الأشياء ويقعون في المحرمات. على كل حال النبي صلى الله عليه وسلم قال: ولقد أوحي إلي أنكم تفتنون في قبوركم قريبا من فتنة المسيح الدجال. الفتنة اللي في القبر: من ربك، من نبيك، ما دينك. وعلى كل حال هذه الأشياء الكسوف والخسوف إذا حدثت في الأرض وحصل أنها كانت تنكسف الشمس والقمر يعني كل 10 سنوات كل 20 سنة تحدث، لكن أصبحت في الآونة الأخيرة تكاد تكون سنويا 2 و3 نصلي. هذه نذر بنزول عذاب لكي يحدث الناس توبة، وإذا لم يحدث الناس توبة فهم معرضين إلى عقوبات أكبر يعاقبهم الله سبحانه وتعالى. والكسوف هذا ليس كما يقولون منظر جميل إذا شوف الشمس قالوا هذا منظر جميل. الكسوف هذا نذير بنزول عذاب، إما ينزل مرض أو تحصل هناك حروب أو تحصل هناك زلازل أو تحصل هناك فيضانات أو عقوبات في الأرض. عقوبات الله سبحانه وتعالى كثيرة. ولهذا الذنوب والمعاصي لها آثار سيئة ولها آثار كبيرة على العباد وعلى البلاد. كم دمرت من بلاد، كم أهلك الله بها من أمة. ولذلك الذنوب بلاء عظيم على الإنسان. الله سبحانه وتعالى أرسل للأمم السابقة، أرسل لهم رسل، أنزل عليهم كتب، بين لهم طريق الخير ليسلكوه، بين لهم طريق الشر ليتركوه، فأصروا على كفرهم وأصروا على معاصيهم. والله سبحانه وتعالى ما يعاقب أحد حتى يستحق العقوبة. فقد سمعتم في بداية الحديث حديث عائشة رضي الله عنه: إذا أكل الناس الربا واستباحوا الزنا وشربوا الخمور واستباحوا الأغاني والمعازف قال الله في عليائه. وهذه من المجاهرات، يغفر الله لخلقه للمجاهرين بالمعاصي. الذنوب ما تضر إلا صاحبها إذا عصى الله واختفى ولم يجاهر بها، ما تضر إلا صاحبها. لكن إذا أعلن المعاصي هذه فإنها تضر الجميع، تضر الطائع وتضر العاصي وتضر الساكت
ولهذا الله سبحانه وتعالى لما بين لنا عقوبات المعاصي في الأمم السابقة بعد ما أقام عليهم الحجة فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أخذته الصيحة، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. الله ما يعذب أحد بدون ذنب. الله سبحانه وتعالى ما ينزل عقوبة إلا بسبب أن الإنسان أذنب. يقول أيقن قلبي يا رب أنك لا تعاقب أحد إلا إذا أذنب، ولا يعاقب أحد إلا بذنوب. وإذا وقع الناس في هذه المعاصي وقعوا في الذنوب فإن الله سبحانه وتعالى يعاقبهم لأنهم بهذا يستحقون العقوبة. ومن هنا نقول للجميع إنه ينبغي للناس أن يحدثوا توبة. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يتوب علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك لنا ولجميع المسلمين معافاتك ومغفرتك. اللهم هب لنا رحمة وللمسلمين ترفع عنا وعنهم كل عذاب كل بلاء كل وباء. اللهم إنا نسألك أن تكفينا شر أنفسنا وشر سيئاتنا وشر ما صنعنا. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام ألا تهلكنا بعذابك ولا تقتلنا بغضبك، وعافنا قبل ذلك يا رب العالمين. اللهم ارحمنا برحمتك وعافنا بعافيتك وتب علينا. وصلى الله وسلم